السلام عليكم خوتنا، مرحبا بكم في الوزارة الاواني. خوتنا دخلتنا سلعه ما شاء الله، الله يبارك. دخلنا الطبسي، السومه ما نحكي لكم، السومه هبال. دخلتنا هذه ثاني حوسوا عليها بزاف. هذه assiette gâteau 6 حبات وثاني رخيصة باذن الله. خوتنا max تاع partage، الله يرضى عليكم. دوك ندور لكم نوريكم شوية سلعه ومن بعد نعطيكم. كاين صوالح اللي عندنا les prix تاعهم وكاين اللي مازال ما درنا لهمش les prix. ها في الزجاج دخلت ما شاء الله سلعه، الله يبارك. خاوتنا max تاع partage، الله يرضى عليكم. كاين كوكوطا دخلت خاوتي، كوكوطا راهي دخلت خيرك يا ربي في البيبيات خاوتي. كوكوطا بيبيات ما شاء الله. ها les thermos هاهم خاوتنا max تاع partage، فيها cadeau اليوم ان شاء الله، فيها cadeau باذن الله. اش بدك تشوف؟ دخلت الكوكوطا في l'ordinaire ودخلت الكوكوطا في clipso خاوتي. ordinaire كاين في الالومنيوم وكاين في ال fonte هذاك في ال inox. كيما هذه الومنيوم خاوتنا، هذه في الالومنيوم ordinaire، حاجة شابه رخيصة وما شاء الله. وكاين في واسمها في ال inox في 18 10 ثاني هكا تاع الروده، وكاين في ال clipso خاوتنا. les thermos دخلونا ما شاء الله. ها دخلت الله يبارك سلعه خيرك يا ربي. دخلنا service خاوتنا، service café au lait ما شاء الله، الله يبارك. شوف متحوف ربي يبارك. دخلونا deux motifs، كاين هذا ال motif كاين motif واحد اخر دوك نجبدوه باذن الله خاوتنا. ها المهم خاوتنا دوك نعطيوكم صوالح اللي عندنا les prix تاعهم نعطيوهم لكم خاوتنا. دخلنا ال vase هذا، دخلنا ال vase هذا خاوتنا. ثاني هذا تاع كادوات خاوتي، هذا cadeau الله يبارك. 3 pièces ما شاء الله، الله يبارك. هذا cadeau الله يبارك. ها 3 pièces. المهم خاوتنا نبداو لكم بالطبسي max تاع partage خاوتنا الله يحفظكم. للتذكير المحل متواجد بليده ولاد يعيش حي جواجله داخل سوق النور، داخل سوق النور خاوتنا. خاوتنا دخلنا الطبسي هذا تاع الورده، كاع حوستوا عليه، كاع حوستوا عليه. السومه تاعو راهي هبال خاوتنا. خاوتنا 4 pièces ب 75000، 4 pièces ب 75. عندك bol ما شاء الله، عندكم ال creuse تاع الجواز، وعندكم ال plat صغير وكاين ال plat كبير. 1 2 3 4، هذو ب 75000 خاوتنا، ب 75. وكاين ال saladier تاعو في الكبير، حاجة شابه كبير ووافي والله يبارك. même الديكور تاعو شباب، تاع الورده هذا شباب بزاف. هذا 35000 ال saladier خاوتنا. دخلونا هذو خاوتنا. هذه 6 ب 65 خاوتنا، 6 ب 65000 يتباع بالستة خاوتنا. كاين السكريه هذه خاوتي، السكريه في الاركوبال. حاجة شابه à fleurs، هذه ثاني حوسوا عليها بزاف. الحمد لله رانا وفرناها اليوم، وفقنا ربي سبحانه رانا وفرناها باذن الله. هذه ال prix تاعها ثاني حتى الغدوه ان شاء الله خاوتنا. كاين كيما قلت لكم كاين صوالح اللي راني قابض les prix تاعهم، وكاين اللي حتى الغدوه باذن الله. هذا وين ديشارجينا السلعة، راكم تشوفوا في الحالة كيفاه راهي. l'essentiel خاوتنا max تاع partage، دخلت سلعه ما شاء الله الله يبارك، خليو كامل يستفادوا. زين الكورده تاع الماء هذه راهي عاودت توفرت بعد ما خلصت، رانا زدنا جبنا منها ما شاء الله خيرك يا ربي. دخلونا هذو خاوتنا، هذو les assiettes هذو بزاف يستعملوهم للطمينه، هذو يستعملوهم للطمينه بزاف خاوتنا. طمينه ولا كيما نقولوا حنا اللحم حلو، assiette gâteau تستعملوها. المهم كاين السلعة، كاين ما شاء الله خاوتنا. استني مريم زيد خاوتنا. دخلنا ال chope هذا بركيتي وجهتك، دخلنا ال chope هذا خاوتنا. هذا chope الله يبارك، والسومه تاعو هبال، سومتو الله يبارك باذن الله. افتح افتح براء افتح، شد تشوف براء التليفون هكا، شتو بي فين طلع ال chope هذا. هذا على بالي باللي سومتو دوخهم باذن الله. وين راهو الشوبان؟ فعل coffret cocotte. ها هو هذا راهو ب 17000 خاوتي. ال chope راهو ب 17000 هذا الموديل 17000. 17 6 شحال يطيحوا؟ 6 في 17 شحال؟ 42 42 60 100 100 2000 100000. 6 ب 1000، 6 ب 100 خاوتي، 6 ب 100. الكيسان خاوتنا الزجاج دخل، كيسان تاع 40 راهم متوفرين، وتاع 35 كذلك راهم متوفرين للستة. شوفوا الله يبارك. ها شد ها ها شد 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 شد. ها خاوتي شوفوا الله يبارك، الزجاج صافي باهي ما شاء الله، مع l'imprimé تاعو هذه الله يبارك. Happiness health واش معناتها؟ ها 6 ب 35000 خاوتنا. كاين هذا الموديل ثاني 6 45 خاوتنا، حاجة شابه الله يبارك. زيد avancez avancez. الكوكوطه خاوتي دخلتنا هذو les couscoussières خاوتنا. ها couscoussière في التيفال، حاجة شابه وفي الثقيل، في الثقيل بال joint تاعها خاوتي، بال joint تاعها. هذا ما تسحقش هذاك واش يقولوا لهم هذوك اللي يديروهم الرباط اللي يديروه على الكسكاس باش ما يتخرجش. نسيتو مقبله قالت لي المراجع تحوس عليه على بالك. والله غير نسيت اسمه، بالك دوك يقولوا لنا في ال commentaire واش اسمه، قولوا لنا في les commentaires. هذاك اللي يجي هنا هكا يربطها باش ما يخرجش الهواء. القفال. قفال. القفال هكا واسمه. هذه باليدين تاعها خاوتنا، مازال ما مونطيناهاش، هذا وين جبناها. ها هذه فيها ال joint تاعها، معناتها كي تحطوها ما كان والو، ما يخرج لا هوا لا والو، حاجة شابه. زيد كوكوطه، كوكوطه خاوتنا في الكليبسو دخلت الله يبارك. هذه في البيبيه في خاوتي، هذه في البيبيه، والبيبيه غنية عن التعريف خاوتنا. فيها trois positions تاع sécurité تاعها، فيها هذه، فيها هذه، وفيها هذه، معناتها ما تخافوها تطرطق، ما يصرى لها والو. وما نحكيوش BBF راهي معروفة، تعرفوها اكثر من اللي نعرفها انا. فيها الصفاره تاعها، فيها ال première وال deuxième. première باينة على جال légumes، ال deuxième جميع انواع اللحوم، وهذه اللي هنايا تاع البخار باش تخرج الهواء بعد ما طيب. ثاني فيها في عندنا ال quatre وال six وال huit normalement فيها. زيد دخلتنا هذه في ال inox خاوتنا، ordinaire في ال inox. وين راهي هذه؟ هذه BBF، هذه تاع ال deux، هذه تاع ال deux راكم حاطينها هنا. هاي خاوتنا، inoxydable 18 10 خاوتنا. هذا ال joint تاعها، الكاتالوج، الصفاره و les vis تاع اليدين، هام les poignées تاعها في ال rouge bordeaux. دوك نجبدو حبيبه ونشوفوها. هاي خاوتنا، هاي 18 10 18 10 خاوتنا. هذه راهي سومتها ثاني ما شاء الله. غدوه باذن الله نحطوا الصور ونديروا les prix تاعهم. واش في هذه اللي محمد؟ ها كاين ال huit فيها، شوف فيها ال huit وفيها ال six وفيها ال quatre وفيها ال trois litres، حتى الصغيرة كاع وكاينه خاوتي ال trois litres وكاينه، راكم حوستوا عليها بزاف رانا وفرناها خاوتنا. عندنا série تاع مقلة، حاجة شابه ثاني، حاجة ما شاء الله. la gamme تاع هذيك couscoussière هذيك، ها تجي 3 pièces، فيها ال 24 26 28 normalement، ولا ال 22 24 22 24 26، فيها ال 22 وال 24 وال 26 خاوتنا. حاجة في الثقيل شابه تاع l'importation الله يبارك. ثاني راهي كاينه متواجدة. زيد série casserole كاين، ها هو série casserole. هذايا série sauteuse كاين ثاني تاع 3 pièces، وعندنا série Vito ثاني 3 pièces، فيها ال 20 22 24 القدور les Vito كاين. زيد صاحبي دخلتنا هذه كوكوطه، هذه تاع الالومنيوم خاوتنا، ها في الخفيف، حاجة شابه bien finie، ممسوحة مليح، مراية الله يبارك شابه. شابه ولا غير شابه. الله يبارك. هذه في الخمسه، في ال cinq. شوفوا دخلتنا ال cinq وال sept وال six خاوتي، ال cinq وال sept وال neuf. وال neuf، 5 7 9، هذو اللي دخلوا. هذه cocotte BBF رانا حكينا عليها، وزيد دخلتنا cocotte BBF الاخرى. وين راهي؟ ها ها. تاع السبعة مع هاي والله هذه راهي دخلت، وهذه سومتها راهي مليحة خاوتنا، هذه سومتها راهي مليحه. هذه بال couscoussière خاوتي، هذه cocotte بال couscoussière، فيها زوج كوكوطات، وحده 5 وحده 7، plus couscoussière plus كسكاس تاع التفوار. دوك نجبدوها هنا les accessoires تاعها تاع الصفاره وتاع les poignées وكامل. وراهم دوزان. في وين داهم؟ وين داها؟ في la caisse. عبد الرحمن. عبد الرحمن، هذيك شو هذيك فوق البيرو، جيب لها فوق البيرو. جيبها جيبها لهنا، لا داها تما. هذه جات هكا en vrac. بصح هنا. المهم خاوتنا رشو صورت هاي واش فيها دوزان خاوتنا، فيها كسكاس تاع باش تخدموها couscoussière، soit تخدموها هنا soit تخدموا في الكبيرة هذه، هذه ال cinq وهذه ال sept خاوتنا. فيها friteuse، فيها الغطاء تاع الزجاج، plus هذو هما دوزانها. هذو هما، عندك friteuse، عندك كسكاس، وعندك الغطاء تاعها. معناتها تخدموها هذه، تخدموها قدره ولا كوكوطه. هذا يجي هنا ها، ولا تخدموا بها كوكوط هنايا كيكون طياب كبير، العائلة كبيرة. ها المهم خاوتنا السومه تاعها راح تكون باذن الله مرحيه، سومتها الله يبارك. زين دخلتنا تيرموس خاوتنا، دخلونا deux modèles ولا trois modèles تاع تيرموس الله يبارك. نجبدوا لهم الحبة الاولى باذن الله، و les couleurs تاعها كاع شابين، بلا ما نخيروا ال couleur اللي نجبدوها شابه، اللي نجبدوها شابه باذن الله. ها خاوتنا زجاجة لداخل، اكد لي على الزجاجة واش من اللون؟ rose. rose ايوا. هاي خاوتنا هذه ماشي ديكور، هذه قفله تاعها باه تسيد، خاش كاين اللي جايين هكا، هذه ما تبزقش، انت جايك شغل ديكور، هذه تمشي الله يبارك. كاين premier modèle هذا، deuxième modèle ثاني ما شاء الله. ها هاي خاوتنا ثاني، سنة نحيو كاغد باش ما يقولش باللي يا ودي ال reflet. واش من لون؟ rose. rose الله يبارك. هذه ثاني قفله تاعها تمشي، هذا deuxième modèle. et troisième modèle خاوتنا، هذه حاجة شابه ورخيصه خاوتي، هذه هي اللي يقولوا لها سمينه ورخيصه. ها rose، خصنا نحيو ثاني كاغ. ها خاوتنا شوف الله يبارك، شوف المهم سلعه ما شاء الله خاوتي، سلعه الله يبارك. زيد خلنا ال service هذا خاوتنا، ال service هذا ها في ال 24 pièces، عندك 6 حليب، 6 قهوة، مع 6 sous-tasses تاع القهوة، plus 6 sous-tasses تاع الحليب، معناتها 24 pièces في ال 24 pièces. وال deuxième modèle تاعو دوك نوريه لخاوتي، deuxième modèle ها خاوتنا، هذا حضارة خاوتي، حضارة الريشة هذا محمد، هذا الريشة. وشوفوا خاوتي جاي doré من الداخل ثاني، حاجة متعه. هذا عندنا سكريه تجي مع هذا محمد، عندنا ماشي غير سكريه، كاين porte-cuillères، كاين سكريه، كاين les thermos ثاني. هذا متعه للناظرين، شوف الله يبارك كيفاش داير. هذا كي تحطو شباح في الدار وحده يهدر، او شباح كي تكون ماكش حاب تسقهوى يحطوا لك فيه تشرب رمزي. شو الله يبارك، شوف ما شاء الله. المهم خاوتنا الاسعار غدوه ان شاء الله كيما عودناكم، الله غالب. هذا وين لحقت السلعة، هذا وين déchargيناها، مازال ما سيزيناها شي même pas. ال vase دخلنا، ال vase راهو دخل خاوتي. ها bonbonnière تاعو. شحال؟ وشني هذا؟ هذا في ال trois pièces خاوتي. trois pièces. هذا في ال trois pièces، بصح وشني؟ حاجة قمه، حاجة قمه. ها ها même خاوتنا l'emballage تاعو وحده يهدر. شوف هذا l'emballage تاعو خاوتي، شوفوا كيفاش يجي معمر. معناتها هذا كي تديه cadeau يحمر الوجه، هذا cadeau يروح يحمر الوجه صاحبي. ها هاو كيفاش يجي داخل la boîte تاعو خاوتي، او يبان. او يبان. الصورة واضحه. واضحه. المشاهد راه عاجبو الحال. عاجبو الحال. الحمد لله. السعر خاوتي، غدوه نقول لكم السعر. خاوتنا بالنسبة للسعر، السعر باذن الله باذن الله باذن الله غدا صباحا نكونوا كملناها، فرينا installation، سيزينا السلعة في logiciel، درنا لكم les prix تاعكم، ومرحبا بكم، مرحبا بكم خاوتنا. خاوتنا max تاع partage باذن الله، نتوما تستفادوا وحنا نستفادوا. براء، واش نعطيو لخاوتنا cadeau؟ واش نعطيو لهم cadeau؟ cadeau. cadeau cadeau، خير لي cadeau. cadeau cadeau شباب. خير لي cadeau max. خاوتنا ال partage يكون باذن الله في les groupes. خاوتنا ال partage يكون في les groupes هكا، واللي يربح لازم يكون m'abonné خاوتنا باش نتفاهموا. اللي يكون ماشي m'abonné ويخرج لي في ال tirage نونيليه. ها خاوتنا هيا روح. قال لك الجماعة قالوا لنا مد لهم service هذا قهوة حليب في الميال، في الميال خاوتي. ها عندك 6 قهوة مع sous-tasse تاعهم، 6 حليب مع sous-tasse تاعهم. و même temps خاوتنا هذا deux en un، هذا تستعملوه للحليب ويستعملوه ثاني لاتاي خاوتي. معناتها الضيف كي يجي عندك ما تحيرش، تحط له فيه لاتاي ولا قهوة حليب. ها حاجة في الشباب 24 pièces خاوتنا، باطه كبيرة مع باطه صغيرة. max تاع partage خاوتنا، حنا ماذا بينا كاع تربحوا، بصح الله غالب كاين رابح واحد. ها l'essentiel max تاع partage خاوتنا، واللي partager بزاف راكم تعرفوا باذن الله يخرج في ال tirage ونعطيو له الهدية تاعو، ونعطيو له الهدية تاعو خاوتنا. بلاطو تاع واش من بلاطو؟ ترموس كاين، بصح واش من بلاطو؟ بلاطو تاع بيسكلات هذا. اسمع كاين واحد، جبت واحد الاخرى ثاني فواره تاع كاطو. ها هو جات فواره تاع كاطو، جبتها. ايه جبتها. هذه في الحقيقة جبناها احنا ديكور للحانوت خاوتنا. هذه البيسكلات هذه جبتها ديكور للحانوت خاوتنا. السكريه محمد، السكريه شافوها السكريه، شافوها عجبتهم، وسومتها ثاني باذن الله مليحة هذه خاوتنا. هذه سومتها مليحة، هذه بلا ما تعرفوا ال prix ارواحوا تدي، وانا على بالي بلي سومتها مليحة، برك ال prix مازال ما درناهش خاوتنا. شفنا هذوك كاين واحد خاوتنا دخلوا لنا واحد porte-gâteau الله يبارك شابين. لا في ال doré style تاع بيسكليت هذوك، بصح جايين فواره عاليين. شفيت لهم رمزي؟ ثلاثة les modèles صغيرة، 4 les modèles، كاين ال carré وال rond في الكبيرة وفي الصغيرة، 4 les modèles حوسونا عليهم خوتنا. max تاع partage الله يرضى عليكم. المحل متواجد ولادي يعيش في البليده، ولاية البليده، دائرة ولادي يعيش، حي جواجله، داخل سوق النور. خوتنا اللي تلفت له يكتب في ال Maps الوزارة للاواني، تجيبوا directement للمحل، تحطكم عند ال manège برا، من بعد من ثم غير تدخلوا تصيبونا. كاين كل شيء، كاين كل خير باذن الله. خوتنا راهو زاد دخل الفرنو هذا، عاود توفر بعد ما خلاص. انا زدنا جبنا منه كمية الله يبارك، اداوة وشكروه. نحيه من الكرتونه نحطوه ثم. هاي تشو حيمو، حيمو روح ارفد الفرن، ارفد الفرن ونحي الكرتونه. ها حطو ثم هذوك واش ثم عرفتوا هذيك ال sachet الكحله الرجلين تاعو. ايه هذو les pieds تاعو، نحيلو نيلو. خاوتنا هذا الفورنو زجاج هنا، هذا زجاج خاوتي فيه 3. فيه ثلاثه. هذا تاع القرعة خاوتي، واللي يبدل له les bacs تاوعو يردو gaz de ville، ماشي مشكل، يطلع gaz de ville. بصح واش يتبدلوا له les bacs تاوعو هذوك. ها هو كيفاه يشعل، t'appuies يضرب ال briquet تاعو، يجوز الغاز، يشعل باذن الله. ها هذا هكا يشعل. وشباب، هذه زجاج والساب خاوتنا، الساب ماركة معروفة غنية عن التعريف، بلا ما نحكيو عليها ونجيبوا قصة حياتها. راهي الله يبارك، اهو كاين منه ما شاء الله. هذا نعرفوا ال prix تاعو برا الفورنو. 550. 560 ولا او 50؟ و50. او 50، او 50، malgré tout بعناه من الاول 560، قلت لهم 550، 550 خاوتنا، 550 الف الفورنو هذا. والله يبارك، يبان plaque chauffante، يشبه ال plaque chauffante، خاطش هذه زجاج خاوتي، هذه ماشي الومنيوم ولا inox. هذيك ها l'épaisseur تاعها خشينه، الله يبارك. ها قال لك غاز طبيعي، يمشي بال gaz de ville، gaz butane، يمشي بهم بين زوج. هذايا هو غاز بوطان، ها تاع القرعه، غاز تاع القرعه. ها هي وين راهي مكتوبه، راهي مكوشيه هنا، غاز طبيعي ماهيش مكوشيه، معناتها غاز تاع القرعة راهي مكوشيه، غاز البوطان هذه هي. بصح يمشي، معناتها كي تبدلوا les bacs تاوعو يمشي لكم gaz de ville. العصاره باذن الله راح نجيبو موديل خاوتنا شوية غالي، وشنهي مليح عالدوام، عالدوام راح نجيبو موديل شوية غالي، parce que الرخيصة هذيك ماهيش كاينه خاوتي. ماشي معناتها حنا صبناها ما حبيناش نجيبوها، ماذا بينا نجيبوها، ماذا بينا نتوما تستفادوا وحنا نستفادوا خاوتنا. الله غالب، كاين des fois وين تكون crise على سلعه تخلص، ما كاش وين نجيبوها، الله غالب. هذه الايامات باذن الله تدخل سلعه واحدة اخرى، واش هي السومه تاعها شوية سخونة ومليحه. خاوتنا الفورنو هذاك profitez منه بالسومه هذه باذن الله، راهو مليح بزاف، راهو مليح بزاف. فورنو الساب بالاخر تاعو، بالزجاجه من الفوق وكذا وشباب، وال briquet تاعو d'origine، يمشي بالغاز تاع القرعة تبدلوه، مليح مليح هذا الفورنو مليح ما شاء الله. هذا même les fours راهم ما تلقاوناش، راهم les fours كاينين، كاين في 60، كاين في 50، وكاين في 80. 80 كاين deux modèles، modèle بال noir و modèle في ال inox. هاو les phyto ordinaires كاين في ال Best aluminium حاجة شابه كاينه، وفي ال Élégance l'épaisseur تاعها اللي تجي خشينه بزاف ثاني disponible. خاوتنا les phyto كبار 30 و 32 و 46 راهم كاين disponible. ها les phyto والمرميطه، ها قدره كبيرة تاع الافراح، تاع العراس، تاع مانيش عارف كيف، l'essentiel يسحقوها خاوتنا. صحاب les restaurants ارواحوا يطيبوا بها ويسحقوها، صحاب les salles des fêtes ثاني يسحقوها، راهو كاين الخير ما شاء الله. ال four هذا يدير 15 ونص، 15 و90 خاوتنا، هذا يدير 15 و90 في ال 50، هذا ثاني في ال 50، وهذا يدير 22 في 80 خاوتنا، سوا في ال noir ولا في ال inox même prix. L'aspirateur خاوتنا، l'aspirateur ثاني راهو كاين وما بقاتش منه كمية كبيرة، بصح يشد لنا ال week-end هذا، يشد لنا. هاي كاين منه، كاين ال four prix قلت لكم خاوتي 22 15. عندنا في 80 يدير 2,200,000، وفي 50 يدير 1,590,000. هاني جاوبتك. ال four هذا ال four ها يدير، هذا يدير 1,590,000 في 50، وهذا يدير في 80 2,200,000. خاوتنا هذا كي تحلو لداخل هم les accessoires تاعو، عنده ال plat rond هذا، عنده الشبكة القرية هذه، وعنده السنيوه تاعو الاخر، عندهم معاها هذه، هذا support اللي يجبدوا به les plats، ما تسحقوش ال gant، هذا تكروشيها هكا وتجبد السنيوه تاعك، ها هي تجبدها. زيد عندك tourne-broche تاعو، وعندك هذا ثاني support باش يجبد، ماشي support crochet باش يجبد السنيوه هذه اللي منها بال tourne-broche بكل شيء. الله يبارك. ها. المهم خاوتنا، même خاوتنا هادو راهم كاينين وسومتهم راهي مليحه. هذا كبير كاع خاوتي، هذا كبير. هذا شوف من شعبان انتم تحوسوا عليه كبير، هذا ما كانش disponible. هذا وين دخل في 37 سنتيمتر في الكبير. كان عندنا خدمنا من قبل ال 29، خدمنا ال 27، وخدمنا ال maximum 32. بصح دوكا راهو 37 الكبير كاع راهو متوفر خاوتي. زيد هذا 33 راهو متوفر، وال 27، 29 راهو متوفر كذلك. بارك الله فيكم خاوتنا على الدعم تاعكم. للتذكير خاوتنا، المحل متواجد بليده ولادي عيش داخل سوق النور. اكتبوا في ال Maps الوزارة للاواني تجيبكم directement للمحل. وإلا لحقتوا لهنا وحبيتوا تجيو ماشي مشكل، تلحقوا لهنا وتلفت لكم مين كي تدخلوا ال marché نور من الدخلة principale تاعو اطلعوا tout droit، اطلعوا قباله كي تلحقوا البيتزيريا حوري فود رانا لاصقين فيه، تصيبوا من برا رانا حاطين بلاستيك. ها شوفوا الله يبارك، شوف ها كاين les paniers، كاين les glacières، la glacière في الكبيرة في الصغيرة تاع، كاين هذو égouttoirs راهو كاين les chariots هذوما تاع الخضرة en plastique، كاين في الالومنيوم. وعندنا les chaises خاوتنا، ها عندنا كراسة هذوما خاوتنا pour enfants، حاجة شابه و35,000 ورحي. هذا خاوتنا، هذا شوفوا باش نتفاهموا، البارح قلتها لكم ونعاودها خوتي. ال chaise longue هذا تاع البحر هذا فيه les modèles خاوتنا، هذا كاين موديل حتى اللي يدير 30,000 détail، بصح كيما قلت لكم تقعد اليوم يتكسر البارح، مش ما فيهش كاع confiance خاوتنا. هكا هذا حاجة شابه و qualité شابه وصحيح، هذا صحيح، هذا كرسي صحيح تديوه على ضمانتي باذن الله. هذا راه يدير 75. عندنا الطابوري هذا ثاني شباب الله يبارك، هذا شحال راكم دايرين له الطابوري؟ وراه ال prix تاعو ما كنتش دايرين les prix. ها هو 40,000 حاجة شابه. عندنا الطابله هذه ثاني، والطابله pliante الاخرى هذيك تاع 85 هذه شابه، هذه طابله familiale هذه ما شاء الله. هذيك كيف درتوا لها ال pack تاعها؟ هذه وربعه كراسة، هذه وربعه كراسة تاع chaise longue. ديرها لداخل، ديرها لداخل بيفي باش ما نطولوش عليهم. حط، جيب لي طابله، جيب لي طابله، جيب لي نوريوها لهم بيفي خاوتنا يشوفوا. ها جيب لهم 4 كراسة تاعهم، لصقهم. حط سقموها، هو الكرسي هذا طرشوا هذاك منه. المهم خاوتنا طابله بربعه كراسة في الصحيح. طابله هذه خاوتنا هذه تجي pliante تتبليه كاع، même هذوما les supports تاع les chopes ويجيو لداخل. جيب لنا وحده كي الفاليزه محلولة، جيب لنا وحده فاليزه مغلوق، وريكم الطابله كيفاه دايرة برك خاوتنا. ها هي الطابله كيفاش تجي خاوتنا. شدها هكا، شدها، ما تحلهاش. ها معناتها هذه الترمه في الطوموبيل تنساوها، ما تحوسوش عليها كاع. دوزانها راهم داخل، هذو les pieds تاعها، وهذو ال support تاع ال chope هذا اللي يجي فيه الاطراف، كي تحلوها تمونطيوهم. ها هي كيفاش تجي، يزيدوا لكم طاس معاها هكا. شوف عندكم الطابله، وعندكم الكراسة 4، وعندكم الطاس هذا تاع ال jus يجيو فيه 6 كيسان لداخل. خاطش على بالكم الصفر والخرجه يسحق البلاستيك، ما تسحقش الزجاج خاوتنا. زيدوا لكم la glacière الصغيرة هذه، بها بلوخه تاعها، هذه la glacière الصغيرة المتحوفه الشابة. ونزيدوا لكم معاها هذه تاع ال congélateur اللي تاع البرودة اللي تكونجليوها وديروها باش تشد لكم البرودة هنايا. هذه complet شحال؟ وال porte-manger 3 pièces هذه. هذه porte-manger هذه micro-ondes خاوتنا باش نتفاهموا كيما فهمتكم البارح. بلاستيك هذا alimentaire. زيد عندها البوطونه تاعها هذه هنا خاوتنا، هذه كي تطلعوها يخرج الهواء تاعها، وتجي 3 pièces خاوتنا، تجي الكبيرة ال moyenne والصغيرة. المهم تاع خرجات حاجة شابه بالطبع. حط حبه فوق حبه صاحبي. هاهم كيفاش يجي ال pack هذا complet. شحال قلت لي؟ 580. هو شحال طيح normalement؟ 400. شحال يطيح؟ كيف يطيح 400 تحسبوه لهم 500؟ يطيح 612 و18 هكاك. المهم طيح 600 ومعها راهي 580 اللي des packs هكا 580,000. وبصحته. ربي يحفظكم خاوتنا على الدعم تاعكم وبارك الله فيكم. max تاع partage خاوتنا، نفكركم في ال cadeau. cadeau هاهو، هاهو ال cadeau اللي نعطيوه لكم خاوتنا. ها عندكم ستة كبار وستة صغار بهم بال six tasses تاعهم. هذا خو هذا، هذاك الكاس خو هذا خاوتنا، خو هذا. ها هذا وشني ما كاش الصغير تاعو، لو كان كاين صغير تاعو ندير لكم هذا، بصح هذا موديل جديد عليه في ال miel، خاطش راهو tendance ال miel هذا، الزجاج miel هذا راهو tendance خاوتنا. عطيت لكم ال miel هذا، ها ال miel هذا باذن الله max تاع partage، وباذن الله كاع تربحوا. هي واعرة لو كان يخرجوا كاع بارطاجين كيف كيف، معناتها كاع يربحوا. ذيك هي تنسى محمد دبر راسك. قول والله. ها كما يقول لك وعد الحر دين عليه، وعد الحر دين عليه. اربحوا كاع خاوتنا، كيف كيف. هذه هي، اربحوا كاع، وبارك الله فيكم خاوتنا، والسلام عليكم ورحمة الله.